السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة الخنساء الزمورية. اليوم نشارك معكم غديوة ديالي طاجين بالدجاج والبصلة والزبيب اللي كيجي بهذا الشكل. عندي هنا الدجاج، نتوما غديروا القدر اللي عندكم البنات. عندي هنا 4 الفخاد ديال الدجاج اللي غسلتهم مزيان ونقيتهم ودرتهم في الملح والحامض وقطرتهم مزيان البنات. وهنا عندي بصله متوسطه مشلضه رقيقه، عندي العطريه الملحه والبصل والخرقوم وسكينجبير. نتوما هنا عندي 3 دريوس ديال الفصوص الصغار محكوكين، ربيع قزبر ومعدنوس، عندي زيت الزيتون وواحد الكويس صغيور مع مرج الماء. وهذه هي البصله اللي غنشنفها البنات معكم، والزبيب ربعه صغيره ما يعادل 125 غرام اللي غسلته مزيان قطرته رطبته في الماء قطرته، معلقه صغيره مع مراش ديال القرفه. هادو هما المكونات اللي غنحتاج في هاد الطاجين ديالي. ندوزو لطريقه التحضير. غنجيب ديك العطريه كما قلت لكم سكينجبير والخرقوم والبزر والملحه، وغنضيف عليهم الثومه اللي محكوكه وديك زيت الزيتون كالصغيور قل ربع، والماء نفس المقدار الماء، يعني ما غنضيف لا ما لا والو. والربيع تقريبا واحد معلقه كبيره ونص ديال الربيع قزبر معدنوس اللي مقرد مزيان. غنحط فيه دوك الفخيضات ديالي نرقدهم في ديك الشرموله مزيان البنات. صافي دابا غنجيب الطاجين اللي غنطيب فيه الدجاج ديالي، غنفرش ليه ديك البصيله اللي مقطعه مشلضه رقيقه، وغنحط فيه الفخاد ديالي. هاد الطاجين البنات تيجي لذيذ البنات وزوين وساهل في نفس الوقت، يعني الكميه القدر اللي عندكم ديال الدجاج ديروا به طويجين بحال هكا. صافي كنحاول نكب شويه من ديك لاصوص اللي بقى الصوص اللي بقات ليا، غير شويه البنات، وغنديه نحطو يتشحر مزيان. انا غندير ليه واحد المقيله ديال الخبيز من التحت البنات، ممكن ديروا غير شي حديده صغيره، وغنحط عليه الطاجين ديالي يتشحر مزيان البنات ونرجع لكم. ها هو الطاجين ديالي. دابا غنمشيو نقطعو ديك البصيله ديالنا بين ما يتشحر لنا الطاجين. صافي هنا البصله تقريبا شي 4 د البصلات كبار اولا 5، يعني تقريبا ما يعادل تقريبا كيلو ديال البصله. صافي غنقطعهم رقاقه البنات بهذا الشكل رقيق، ما يمكنش نقرضو في القراده تيخرج شي غليظ شي رقيق هكا. كنتحكم في السمك ديال البصله، غنحاول نقطعها رقيقه حتى نقطعها كامله كما كتشوفوا. بعد ما قطعتها كامله يا البنات غنضيف عليها شويه الملحه، شويه البزار، شويه السكينجبير وشويه الخرقوم، نفس المكونات اللي درت التوابل اللي درت مع الدجاج. كنضيف غير شويه شويه البنات من الحاجه، وكنضيف لهم هما القرفه ديك المعلقه صغيره مع مراج القرفه، وكنحاول نخلط مزيان داك التوابل وديك اللي بقى ليا من الدجاج مع هادشي اللي ضفت، تنحاول نخلطو مزيان البنات. راني ما غنضيف لا ما لا والو من غير داك الكويس صغيور اللي ما عامرش اللي درت في الماء في الاول. صافي ما غنحتاج لا ما لا والو، غير ديك البصيله غطلق ليا الماء وغطيب مزيان في الطاجين، وغنقص على الطاجين مزيان البنات. المهم نحاول نلبس دوك
العطريه وديك شويه الصوص اللي بقات لديك البصله باش تدخلها مزيان صافي. وغنخليها على جنب بما ضفتها على الطاجين تيتقلى ليا. ها هو الطاجين ديالي كيتقلى، غنحاول نقلب دوك الفخيطات ديالي. تقلى ليا مزيان البنات، غنسد عليه حتى يتقلى من الجهه الاخرى ديال الفخيضات ونرجع لكم. ها هو الطواجن ديالي البنات. تنعتذر على الصوت ديالي. صافي تنحاول نقلبهم بهذا الشكل، ردهم كما كانوا غير باش يجيوني في تستيفه الطاجين هما هذوك مقادين. صافي دابا غنضيف البصله على الطاجين ديالي، غنضيف عليه البصله كما قلت لكم، راه ما غنضيف لا ما لا والو، غير ديك البصيله وداك الكويس الصغيور اللي ما عامر الماء اللي ضفت في الاول صافي كافي. وهاد البصيله راه غطيح، ما غتبقاش هكا غطيب، غتدبال غتهبط وغطلق ديك الماء، وداك الماء فاش غيطيب الدجاج ديالنا. وراني غنقص على الفران على الطاجين مزيان، وغنحط الزبيب ديالي من الفوق. غنخلي الطويجين ديالي يطيب بالمهله البنات. ضروري العافيه تكون شمعه، تخليوه طيب وتردوه بكري ويطيب مزيان. دابا غنسد عليه وحتى يطيب ونرجع لكم ونوريكم الشكل النهائي ديالو. وهذا الطويجين ديالنا ها هو واجد. انا نحل عليه تشوفوا انا ديك البصله هبطات، ها نتوما كتشوفوها البنات، مريقه عاقده غير بداك شويه د الماء. وهذا كما قلت الطويجين ديالنا وبالصحه والراحه، نتمنى تجربوه، راه تيجي لذيذ. انا قدمته مع شويه ديال التلاح وشويه الكريم الباكور. وهذا هو الغديوه ديالي اللي شاركت معكم اليوم. نتمنى تعجبكم طريقتي، وبالصحة والراحة، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.